بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله اللهم لك الحمد وإليك المشتكى. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى. وأنت المستعان وعليك التكلان. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بك آمنا وعليك توكلنا وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. اللهم أبطل كل عقدة في الصدر. اللهم أبطل كل عقدة في الصدر والقلب. اللهم أبطل كل عقدة في الصدر والقلب. اللهم أبطل كل عقدة في الصدر والقلب. اللهم أبطل عقد الصدر. اللهم أبطل كل عقدة في الصدر سببت ضيقا وحزنا وهما وغما. سببت ضيقا وحزنا وهما وغما. واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة. اللهم أبطل كل عقدة في الصدر سببت ضيقا وحزنا وهما وغما وألما. اللهم أبطلها. اللهم أبطلها واجعلها هباء منثورا. واجعلها هباء منثورا. ونزعنا ما في صدورهم. ونزعنا ما في صدورهم. ونزعنا ما في صدورهم. ونزعنا ما في صدورهم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة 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 ولهم عذاب عظيم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون وتركهم في ظلمات لا يبصرون وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي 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 فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم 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 كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم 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 إن الله على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم
إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس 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 الذي يوسوس في صدور الناس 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 من الجنة والناس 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 قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. فوسوس إليه الشيطان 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 قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونعلم ما توسوس به نفسه ونعلم ما توسوس به نفسه ونعلم ما توسوس به نفسه
ونعلم ما توسوس به نفسه ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك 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 بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك
ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله أرقيكم من كل شيء يؤذيكم الله يشفيكم من شر كل عين حاسد الله يشفيكم اللهم رب الناس مذهب الباس أذهب الباس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما أعيذكم بكلمات الله التامات اللاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن حصنتكم بالله الذي لا إله إلا هو إلهي وإله كل شيء وعصمتكم بربي ورب كل شيء وأكلتكم إلى الحي الذي لا يموت واستدفعت الشر عنكم بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبكم الله
ونعم الوكيل. حسبكم الرب من العباد، حسبكم الخالق من المخلوق، حسبكم الرازق من المرزوق، حسبكم الذي هو حسبكم، حسبكم الله وكفى وكفى. سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى، ليس وراء الله مبتغى. حسبكم الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش الكريم. ما شاء الله كان، وما لم يشأ لم يكن. اعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما، وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.